التوتر والمشاكل كيعملوا لنا مشكل ديال البروكسيزم الكز. مما غادي نخدموا على نقطتين، غنخدموا على النقطه الملتقى وهي لارتيكولاسيون ديال الفك السفلي والعلوي، وكذلك غنخدموا على عضلات الماسيتير اللي كنحسبوا ليها ثلاثه د الاصابع. بهذه الطريقه هذه ثلاثه د الاصابع، وغادي نحاولوا نخدموا على ديك العضله لانها كتعمل على تشنج وكتصغر، مما كتسبب لنا الامات كثيره، وكذلك كتعمل على خطوط الابتسامه لانها كتقلص وكتعمل تشنجات، وذلك ما كتخليش الجلده فين تحط بلاصتها، مما كيوقع لنا ارتخاء وتكون خطوط العضلات. غادي نخدم على هاد النقطه ديال لارتيكولاسيون، الفك السفلي والفك العلوي. غادي ناخذ الصبعان ديالي واليدين ديالي وغادي نضغط على هاد النقطه، ونحاول انني غادي نفتح الفم ديالي ونضغط على هاد النقطه مده ديال دقيقتين وانا كنضغط. غادي نحس بالالم، غتحسي بالالم، حاجه طبيعيه، لانها ديك النقطه ديال لارتيكولاسيون كتكون حتى هي كتعمل على انها كتبدا كتفكك شويه بشويه. الناس اللي عندها هذا المشكل ديال البروكسيزم غادي يفهموا اش كنقول لهم، لانني حتى انا كنعاني منه. كنبقى بحال هكا مده ديال دقيقتين، فكنحس بشويه ديال الارتخاء. دابا غادي نخدم على العضله ديال الماسيتير، ما كنخدمش على الحناك ديالي على الخد ديالي، وانما كنخدم على العضله اللي قلت لك كتعبري بثلاثه ديال الصبعان، وكذلك يكونوا عندك الصبعان ديالك، الضفار ديال الصبعان ديالك مقطعين باش ما تجرحيش الجلده ديال الوجه ديالك. فكاينه هاد الطريقه هادي، كنضغط على ديك العضله بالصبعان ديالي وكنبقى هابطه شويه بشويه شويه بشويه مده ديال دقيقه حتى لدقيقتين. كنحس بالالم، غادا تحسي بالالم، تحسي بالالم في ديك العضله، لانك كتحاولي انك تمديها وتعملي على الاسترخاء ديالها. كاين كذلك تمارين اخرى لهذا المشكل هذا، فانا حاولت نعطيكم جوج تمارين غادي تحسوا بالراحه من بعد هاد التمرين. كذلك كاين هاد العمليه هذه، فممكن انك كيف ما قلت لك خاص الضفار ديالك يكونوا مقطع الضفار ديالك باش ما تجرحيش راسك، وتنبرك نيت على العضله ديال الماسيتير وكنعمل على التمديد ديالها، مما كتعمل لي على انها ما تعمليش كذلك خطوط الابتسامه، وكتقاد ليا كذلك حتى منطقه لوفال الجولين كيولي مقاد، لان هذا المشكل هذا كيعانيو منه الكثير. كندير هذا المساج الخفيف للعضله ديالي باش كنرخيها، من بعد تحسي بالراحه من بعد هذه العمليه هذه، لان مشكل ديال هذه العضله كيعاني منه الكثير والكثير. من بعد كتحسي بالراحه تامه. هاد العضله هذه فهي المشكل الرئيسي اللي كيظهر لك خطوط الابتسامه، كيف ما قلت لك انها كتقلص وكتشنج، فالجلده ديال الوجه ديالنا ما كتلقاش فين تحط، مما كتعمل على انها كتهبط لتحت وكتكون لنا داك خطوط الابتسامه العميقه اللي كتكون طويله شاده من جهه الانف الى تحت الفم. وهذا هو المشكل اللي كيوقع فيه الجميع. كذلك كنمدوا على حساب الجولين، مما كيكون عندنا فك منحوت، وكتكون عندنا هذيك لونغل د لا جونيس اللي كنكونوا كنفقدوها بعد العمر، او بسبب السمنه، او بسبب الجلده اللي كتكون مترهله والعضلات اللي كتكون متشنجه. فهادو التمارين خاصك تخدميهم واحد مرة حتى لجوج المرات في الأسبوع، مفيدين جدا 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 جدا. كاين تمارين أخرى
حتى هي كتعمل على ارتخاء، وكذلك كتساعد في تحسين خطوط الابتسامة، وكذلك في تحسين تناسق الوجه، لأن هذا المشكل هذا كيعمل كذلك عدم تناسق الوجه الأسيمتري اللي كنت كنعاني منه حتى أنا، لأن التوتر والحزن والنوم على جهة واحدة وكثير من العوامل كيسبوا لنا الأسيمتري، يعني عدم تناسق الوجه، وجه كيكون كبر من وجه. هذا كله كنخدموا عليه في حصص اليوغا. تمارين اليوغا جدا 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 مفيدة، لذلك خاصك ضروري انك تمرني، فالقناة مليئة بالتمارين تقدري انك تاخدي منها شنو ما بغيتي، لان هذه المشاكل كنعانيو منها جميعا، ديال التشنجات، سواء تشنجات على الكتف، تشنجات منطقة الكتف، لان ديك العضلة حتى هي كتخزن الذكريات، فكانت الاغلبية كيعاني من الم في تشنجات في منطقة الاكتاف، كذلك الفم. لذلك هناك رياضة ديال التمددات، تقدري انك تمشي عند الكيني، عند الاوستيوباث، او انك تعملي الرياضة، حركات بسيطة في البيت ديالك، ما كتاخدش منك بزاف ديال الوقت، مدة ديال 5 حتى ل 10 دقائق، هانتي حررتي وارتخيتي العضلات ديالك. فكنتمنى انكم هذا اللايف هذا، هذا الفيديو هذا المقتطف من اللايف، انك تشيريه للناس اللي محتاجة، اللي عندها آلام، وانك ديري اللايك وتكتبوا لنا التعليقات ديالكم لتحت بعد